السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في قناة إيكوفاين. هذه القناة اللي كتقدم لكم دروس وتمارين في مادة المحاسبة والاقتصاد. الفيديو ديالنا لهذا اليوم غادي يتطرق لواحد الموضوع اللي كيتحط دائما في الامتحان الوطني في مادة الاقتصاد العام، ألا وهي لا كيسيون دو سانتيز. اللي خاصكم تعرفوا هو أن لا كيسيون دو سانتيز بحال أي سؤال، غير هي كتحتاج لواحد المنهجية خاصة بها في الإجابة. في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على هذه المنهجية وغادي نديروا واحد المثال. لا كيسيون سانتيز في الامتحان الوطني كتعطى واحد النقطة اللي كتراوح من 3 ديال النقاط حتى ل 5 ديال النقاط، يعني تقريبا كتمشي حتى ل 25% من النقطة ديال الامتحان الوطني. إذا باش نجاوبوا على هذا السؤال خصنا نحترموا واحد المنهجية، يعني أنك في الإجابة على هذا السؤال خص يكون عندك سكون ابل لانترودكسيون المقدمة، لو ديفلوبمون العرض، ولا كونكلوزيون اللي هي الخاتمة. بالنسبة للانترودكسيون اللي خصكم تعرفوا بأن الانترودكسيون كنعتبروها واحد العنصر اللي مهم جدا في أي عمل، واللي خصكم تعطيها واحد الاهتمام كبير بزاف، لأن في القراءة ديالها تما كيكون المصحح ولا القارئ ديالك واحد الفكرة على لو طرافاي ديالك. لذلك خصك تحاول انك تصيغها بواحد العناية مهمة جدا. هاد الانترودكسيون كتكون من 3 ديال العناصر. دونك كاينه لا فراز اكروش، لا بروبليماتيك اشكالية، و لو بلان ديالك. بالنسبة لا فراز اكروش غالبا هنا كتحاول تبين لانتيغي ديال لو سوجي، وغالبا كتعتمد على لاكتواليتي. بالنسبة لا بروبليماتيك هنا كتحاول تطرح لي كيستيون، ولا كتحاول تطرح ما يسمى بلا كيسيون برينسيبال، السؤال اللي مهم. وغالبا في هاد لا بروبليماتيك كيكونوا بعض لي تيرم اللي كيكونوا شويه صعاب، دونك كتحاول انك تعرف بهم، دير لا ديفينيسيون ديال لي تيرم اسونسيال. بالنسبه لو بلان هنا فو دوفي بريزونتي لا ديمارش ادوبتي، يعني انك خصك تبين الطريقه اللي غتعتمد عليها باش تجاوب على دوك الاسئله، وغالبا كتكون من دو بارتي او بليزيور. بالنسبه للديفلوبمون اللي هو العنصر الثاني، هو عنصر مهم. دونك هنا في الديفلوبمون كتعطي العناصر ديال الاجابه ديالك على هذوك الاسئله او الاشكاليه العامه. دونك سي l'argumentation pour répondre à la problématique posée en introduction. دونك سيت argumentation يعني انك هذوك العناصر ديال الاجابه كتعتمد فيهم على ما يسمى بالمعارف الخاصه ديالك اللي مرتبطه بداك الموضوع او نفس الموضوع، وكتحاول دير ليكسبلوطاسيون ديال لي دوكيومون دو سوجي، لانك كيتعطاك واحد الدوسي دوكيومونتير اللي فيه واحد المجموعه ديال لي دوكيومون. غالبا هذوك لي دوكيومون كيتوفروا فيهم واحد المجموعه ديال العناصر اللي تقد انك تعتمد عليهم باش تجاوب على دوك الاسئله ديالك. غالبا ديفلوبمون كما قلنا كتكون من دي بارتي، دونك كاين بارتي 1 مثلا، بارتي 2 ممكن تكون حتى بارتي 3، ولا يكونوا دي سو بارتي. مثلا في لابارتي 1 هنا كنحاولوا نجاوبوا على السؤال الاول، غالبا اللي كتلقاه حتى كتلقاه في لو بلان، يعني كتلقى العنصر الاول ديال لو بلان ديالك. غالبا هذوك العناصر خصك تحاول تشكلهم على شكل باراغراف، على شكل نص. كاين شي وحدين كيقول لك نديرو سو فورم دو تيري، دونك سي بريفيرابل، انا كنفضل، هو من الاحسن، وغالبا كيطالبوكم به في الامتحان الوطني. دونك حاولوا انكم تجاوبوا على السؤال ديالكم على شكل ما يسمى بفقره. دونك خصك تستعمل ما يسمى بالمعارف الخاصه ديالك، يعني هذوك المعارف اللي تلقنتيهم اثناء مثلا السيروره الدراسيه ديالك، الدروس ديالك اللي تلقيتيهم في وسط السنه. وهنا خصنا اكسبلواتو دوك لي دوكيومون ديال لو سوجي. بالنسبه لا بارتي 2 حتى نفس الطريقه غنحاولوا نجاوبوا على السؤال الثاني. غالبا كتكون تم الاشكاليه او ديك الاشكاليه العامه، دونك حتى خصنا نجاوبوا على سو فورم دان باراغراف، نعتمدوا على المعارف الخاصه ديالنا ونحاولوا نكسبلوتو دوك لي دوكيومون ديال لو سوجي. بالنسبه لا كونكلوزيون الخاتمه، دونك هنا كندير واحد الريكابيتولاتيف، يعني نقول واحد الخلاصه. غالبا هنا كدير ما يسمى واحد لو رابيل ديال لي برينسيبال ايتاب دو فوتر ارغيومونطاسيون. تقد انك دير واحد القراءه
إجمالية ما يسمى الموضوع ديالك، وتقد أن داك لو سوجي ديالك ينفتح على ما يسمى بأون كيسيون بلو لارج على دوطخ سوجي. هنا غنشوف واحد المثال. دونك عندنا واحد لا كيسيون دو سانتيز قالك exploiter les documents 1 et 2 et vos connaissances acquises. Depuis 2016, le déficit commercial au Maroc s'inscrit dans une tendance haussière. C'est بأن le déficit commercial في المغرب عرف ما يسمى بواحد الارتفاع انطلاقا من 2016. Après avoir expliqué l'aggravation de ce déficit, montrez comment réduire cette tendance négative. قال لك هنا غادي تحاول تفسر لينا شنو هما الاسباب اللي خلاو داك لو ديفيسيت يتزاد، ومن بعد غادي تحاول تعطينا بعض الحلول الناجعه اللي تقد اننا نتجاوزوا بها ولا نخفوا بها من الحده ديال هاد لو ديفيسيت كوميرسيال. دونك هنا حاولت نعطي واحد دو دوكيومون. دونك هنا كاين واحد دوكيومون ان ماروك كوميرس اكستيريور دي بيان. Donc, à la fin ou à fin 2018, le déficit commercial de biens s'est creusé de 8,6%. يعني أن داك الديفيسيت تفاقم تزاد. هنا كيشرحوا دونك علاش تزاد. Donc les importations, donc plus 42 milliards de dirhams ont augmenté plus vite que les exportations, plus 26 millions de dirhams au cours du dernier exercice. يعني أن الواردات تزادوا بواحد الوتيرة أكثر من الوتيرة باش تزادوا الصادرات. Donc la hausse des importations, donc هنا كيشرح شنو هما les importations اللي تزادوا. Donc la hausse des importations est due principalement aux produits énergétiques. Donc هنا غالبا ما يسمى بلا فاكتور énergétique أو الفاتورة الطاقية. دونك عندنا زائد 12.7 مليار. ou bien d'équipement. Donc هنا كنهضروا على ما يسمى بالتجهيز، مواد التجهيز. donc plus 10,4 milliards de dirhams, et aux produits finis de consommation, donc plus 7,9 milliards de dirhams. C'est des exportations aux phosphates et dérivés, donc plus 7,5 milliards de dirhams, à l'automobile plus 6,3 milliards de dirhams, et à l'agriculture agroalimentaire plus 3,7 milliards de dirhams. هذا بالنسبة للدوكيومون الأول. donc il exprime le haut commissariat au plan, donc au titre de l'année 2019. بالنسبة لو دوزيام دوكيومون عطانا ليفوليسيون ديال لو سولد كوميرسيال او ماروك او مليار دو درهم. دونك كما كتشوفوا بان لو سولد كوميرسيال اللي ديفيسيت من 2012 حتى 2018، غير هنا بان داك لو ديفيسيت نقص بقى غادي كينقص حتى 2015، ولكن انطلاقا من 2016 عرف واحد يسمى بواحد الارتفاع. دونك هنا غنحاولوا نجاوبوا على السؤال ديالنا. دونك غنشوفوا هاد الانتروداكسيون. بالنسبه للانتروداكسيون كما قلنا خص يكون في واحد ثلاثه العناصر مهمين. دونك كاين لا فراز اكروش. Donc, le déficit commercial au Maroc a connu une aggravation depuis 2016. Ce déficit s'est creusé de 8,6% en passant de 198 milliards de dirhams en 2017 à 206 milliards de dirhams en 2018. Donc, أنا تقد تشد هذاك ما يسمى داك السؤال اللي كيتعطاك داك لينونسي، تقد تاخذ لا ميم فراز. je préfère انكم تيفيتو ديروا سكون ابل لا روكوبي ديال لا فراز، تحاولوا ديروا واحد لا غوفورمولاسيون وتقدروا تستعانوا بالدوكيومون، لان تقدروا تلقاو اوسي فيه دي فراز اللي تقدروا تستعانوا باش ديروا في لا فراز اكروش. دونك لا بروبليماتيك. دونك هنا قال لك ابري افوار اكسبليكي هذاك لو ديفيسيت، دونك هنا essayez de proposer des solutions. دونك هنا جينيرالمون كاين دو كيستيون. كاين quelles sont les causes، يعني هنا les causes de le déficit, et quelles sont les solutions capables de réduire le déficit. Donc on a deux questions. Ok, c'est préférable là la problématique. Donc tout simplement, on va essayer de poser la question. Donc on les solutions capables de réduire le déficit. Donc comment peut-on alors réduire ce déficit? هنا بالنسبة لو مو déficit كيبان ليا c'est un mot اللي à la portée de tout. يعني سهل انك تفهموا، لان لو ديفيسيت كوميرسيال هو ليكسي ديال لي زامبورطاسيون بارابور لي اكسبورطاسيون. تقد تضيفها هنا وتقد انك تجاوزها لانه كيبان مفهوم على بورتي. بالنسبه لو بلان، دونك هنا كاين عندنا جوج ديال العناصر. دونك pour répondre à cette question, nous allons présenter dans un premier point les causes du déficit commercial avant de proposer dans un deuxième point certaines mesures capables d'améliorer le solde commercial ou là certaines solutions pour améliorer le
déficit commercial. Donc هذا بالنسبة للمقدمة ديالنا. دابا غندوزو لو ديفلوبمون. بالنسبة لو ديفلوبمون فيه جوج العناصر. دونك هنا اون دوا دوني لي زارغومون ديالنا والعناصر اللي كتبين لنا علاش هذاك شنو هما الاسباب ديال لو ديفيسيت، ماشي الاسباب ديالو ولكن لاغرافاسيون ديال لو ديفيسيت. دونك les importations عندنا augmenté plus vite que les exportations. هذه خديتها من لو دوكيومون 1. faible compétitivité des exportations. هنا اعتمدت على المعارف ديالي مثلا اللي تلقيت عند الاساتذه ديالي. exportation de faible valeur ajoutée, importation de forte valeur ajoutée et incompressible. ça veut dire بان la valeur ajoutée القيمه ديال الوارده ديالي كبيره، بالاضافه لان ما يمكنش انني ما نتجاوزهم، يعني جو سوي اوبليجي دو لي امبورتي، منهم لي زيكيبمون لو بترول اي لي سيريال. faible diversification des exportations. هنا المغرب كيكسبورتي دي برودوي ولكن ما كاينش واحد النوع ديال التنوع. et forte concentration des échanges avec le marché européen. هنا المغرب تيركز التبادلات ديالو بزاف مع الاتحاد الاوروبي، وهذا ايضا اشكال. دابا غندوزو للعنصر الثاني اللي هما لي زاكسيون بور ريدوير لو ديفيسيت كوميرسيال، يعني لي سوليوشن. دونك بارمي لي سوليوشن غالبا في الدوكيومون 1 و 2 ما كاينينش، دونك هنا غالبا خصك تعتمد على المعارف الخاصه ديالك. Donc la multiplication et diversification des accords de libre-échange et des partenaires surtout en direction des pays de l'Afrique. Donc هنا المغرب خصو يحاول يملتيبلي ضعف ويديفيرسيفي لي زاكور ديالو aussi les partenaires ديالو surtout donc les ce qu'on appelle donc les partenaires ديالو مع l'Afrique. Plus de diversification et de valorisation de l'offre exportable، يعني أننا خصنا نديفيرسيفيو لي برودوي ديالنا ونحاولوا نركزوا بزاف على لي برودوي دو فورت فالور ajoutée ou limiter toutes les entraves à l'accès aux bons moyens de financement des activités liées à l'exportation. يعني دوك الشركات مثلا اللي كيصدروا نحاولوا ان فاش كيكون عندهم واحد البوزوان دو فينانسمون نحاولوا اننا نعطيهم واحد لاكسي فاسيل، ما نديروش بزاف دي زونطرا، نقدروا مثلا نعطيهم حتى اوسي دي زافونتاج فيسكو، واحد المجموعه ديال الاعفاءات الضريبيه. pour la conclusion. دونك بالنسبه لا كونكلوزيون انا كيسكو جو في لا كونكلوزيون، دونك كنحاول نطرق لداك الشيء اللي شفت مثلا في المقدمه وفي العرض، ولكن بواحد النوع ديال الاختصار بزاف. هنا ما خصكش تذكر العناصر، كدير واحد سكون ابيل واحد الريكابيتولاتيف، واحد الخلاصه. ديجا هضرنا على لو ديفيسيت وقلنا بان داك لو ديفيسيت انه تفاقم، يعني لو ديفيسيت كوميرسيال ا كوني اون اغرافاسيون دوبي 2016. دونك هاد لا فراز ديجا شفناها في المقدمه، وقلنا بان هذيك لا dégradation s'explique par plusieurs facteurs اللي هما soit conjoncturels soit structurels. donc كنعرفوا بان les autorités ils sont menés à adopter des solutions là des mesures pour résoudre هذاك le déficit. donc هنا وكنحاول j'essaie de s'ouvrir sur un autre sujet donc mais jusqu'à quel degré نقدر نبين بان واش هذوك les actions واش كافيين باش اننا نتجاوزوا بهم هذاك لو ديفيسيت، mais jusqu'à quel degré ces mesures peuvent être efficaces. دونك هنا غنحاول نعطي كيفاش خص يبان الموضوع ديالكم في الورقه. دونك هذه هي المقدمه ديالنا. دونك لو ديفيسيت كوميرسيال au Maroc a connu une aggravation depuis 2016. Ce déficit s'est creusé de 8,6% en passant de 198 000 milliards en 2017 à 206 milliards de dirhams en 2018. Comment peut-on alors réduire ce déficit? Pour répondre à cette question, nous allons présenter dans un premier point les causes du déficit commercial avant de proposer dans un deuxième point certaines mesures capables d'améliorer le solde commercial. هذا بالنسبة للمقدمة. بالنسبة للعرض ديالي donc grand 1 les causes de l'aggravation du déficit commercial ou 2 donc les mesures pour réduire le déficit commercial. دونك هنا واحد القضيه غادي تكونوا انتبهتوا ليها، هو انني كندير لي تيغي. هنا كندير لي تيغي غير بوغ انيميري هادوك لي زيليمون، مي في الاخر غادي نعطيكم كيفاش ديروا ان باراغراف. دونك بالنسبه لا كونكلوزيون لو ديفيسيت كوميرسيال a connu une aggravation depuis 2016. Cette dégradation s'explique par plusieurs facteurs. Ainsi, les autorités publiques doivent envisager plusieurs mesures capables de résoudre ce déficit, jusqu'à quel degré ces mesures peuvent être efficaces. دابا شوفوا معايا النتيجه النهائيه. دونك ديجا المقدمه هي كما كتشوفوا.
دابا شوفوا معايا العرض كي درت ليه. Donc je te grand 1, le déficit de l'aggravation, les causes de l'aggravation du déficit commercial. Donc le déficit commercial s'est creusé depuis 2016 et atteint des niveaux alarmants. Donc هنا ما كنحاولش نجاوب مباشرة كنعطي واحد لا فراز كنمهد الجواب ديالي. En effet, donc هنا كنجاوب les importations ont augmenté plus vite que les exportations. Point. Ces importations se caractérisent par une forte valeur ajoutée et sont incompressibles, alors que les exportations se caractérisent par une faible compétitivité, ainsi qu'une faible offre exportable. Maintenant, des produits de faible valeur ajoutée et peu diversifiés. Point. De même, les échanges extérieurs du Maroc se caractérisent par une forte concentration avec le marché européen. Donc, هنا كتحاولوا تختاروا واحد المجموعة ديال les connecteurs logiques en effet, alors que de même ainsi. Donc, grand 2, les mesures pour réduire le déficit commercial. Pour améliorer la situation du solde extérieur du Maroc, les autorités publiques sont amenées à fournir plusieurs efforts. En effet, le Maroc doit multiplier et diversifier les accords du libre-échange et les partenaires, surtout en direction des pays de l'Afrique, ainsi qu'une diversification et valorisation de l'offre exportable. De même, les autorités sont invitées à limiter toutes les entraves à l'accès aux bons moyens de financement des activités liées à l'exportation. وكنديروا الخاتمه ديالنا. دونك كما قلنا كنديروا ديما الغابل كنحاولوا نكملوها بواحد السؤال. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم. ما تنساوش تدعمونا بلي لايك وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم، ولا عندكم شي تساؤل خليوه لينا في لي كومونتير.